برلين 10:30.
البوينغ 737 800 رحلة رقم 731 متجه بشكل الله إلى مطار برلين الدولي. أتوقع أن نقطع المسافة بين مطار القاهرة ومطار برلين في حوالي 4 ساعات. يمكن لحضراتكم متابعة سرعة الطائرة وخط سير الرحلة والارتفاع من خلال الشاشات التي أمامكم. الرابع ربط حزام المقعد وضع زر المقعد في الوضع الرأسي المعتدل، إغلاق المواد والامتناع عن التدخين طوال الرحلة. كما نرجو من سيادتكم وضع الوسائد والبطاطين خلف الظهر. من أجل سلامتكم نوصي بإغلاق الهواتف المحمولة أو ضبطها على وضع الطيران. مصر الطيران وطاقم الرحلة يتمنون لكم رحلة سعيدة. شكرا. Dash 800 flight number 731 proceeding to Berlin International Airport. We shall cover the distance between Cairo Airport and Berlin Airport in about 4 hours. You can follow up the aircraft speed, route and altitude through the monitors in front of you. Kindly fasten your seatbelts, put the back seat in the upright position, stow your tray tables, and refrain from smoking during the whole flight. You are also kindly requested to put pillows and blankets behind your back. We highly recommend to switch off mobile phones or sets and to airplane mode. Egypt Air and the crew on board wish you a pleasant flight. Thank you. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. صدق الله العظيم. السيدات والسادة، مرحبا بكم على متن طائرة مصر للطيران. من أجل سلامتكم وراحتكم يرجى الانتباه. Ladies and gentlemen, we apologize once more about this delay, which is our control, and we shall start our flight from now. Thank you.
حضرات السيدات والسادة، هبطنا الآن في مطار برلين الدولي. الساعة الآن حسب التوقيت المحلي 2 مساء و55 دقيقة، ودرجة الحرارة خارج الطائرة تشير إنها 33 درجة مئوية. حرصا على سلامتكم وراحتكم، نرجو من سيادتكم البقاء جالسين في مقاعدكم حتى تتوقف الطائرة تماما وتطفأ إشارة ربط حزامي المقعد. نرجو أن تكونوا قد استمتعتم برحلتكم معنا، كما نأمل نلقاكم على رحلاتنا القادمة لمصر الطيران إن شاء الله. شكرا لاختياركم مصر الطيران. Ladies and gentlemen, we have just landed at Berlin International Airport. Local time is 55 minutes past 2 p.m. and temperature outside the cabin is reported to be 33 degrees Celsius. اللي هو اللي جنب البيت على طول، قلت هنشوف انت جاي بس.